سلام لي زومبيس، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كيف سبق لي وقلت لكم ان في هذا الفيديو غادي نبارطاجي معكم غندير لكم تور بلوتو ديال بيت نعاس ديالي اللي هو سامبل وما فيه حتى شي حاجه سبيسيال، عادي. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تقدروا تستغلوا المساحات الضيقه، ولا كيفاش تقدروا تفرشوا الا عندكم دي شومبر اللي كيبانوا لكم في الشوفه صغار بزاف، وكيفاش تستغلوه. يعني كل موبل تحطوه يكون مستغل، يعني يجمع لكم الحوايج، يجمع لكم السيكان، يجمع لكم، ماشي يكونوا غير دي موبل كوم سا ديكوراتيف ديال الزاز وصافي. دونك غادي نبدا معكم لي موبل عاد من بعد نوريكم ديتاي ديال الحاجات اخرين اللي هما ديكورات وما الى ذلك. بالنسبه لهاد لولي، لي موبل كاملين خديتهم من ايكايا. بالنسبه لهاد لولي، علاش خديته، علاش اختاريته؟ لان فيه هاد لي تيغواغ لتحت، قلت غادي ينفعوني في عوض ما البلاكارات ديال الحيط نبقى ندير فيهم الغطيان المانط وداكشي كامل. هذا نستغلو مزيان. دونك هاد التيروا اللي كنوريكم، هذا اللي لتحت كندير فيه كل ما هو عنده علاقه بالافرشه ديال الناموسيه. الهوز دو كوات، الكوات. علما انني كناخذ لي كوات الرقاق. النصيحه اللي غنعطيكم هي ما عمركم تبقاو تشريو لي كوات كل مره تشهيتي مثلا تمشي تاخذي دوك، سورتو دوك لي كوات اللي كيكونوا ثقال ما كيتخشاوش في لا ماشين لافي باش يتصبروا. هذه دو ان و دو كياخذوا المساحه كبيره. خذوا وحده، وهذيك الوحده تبقاو تشرو ليها دائما ليهوس، يعني الغلافات ديالها. فوالا، كيف كتشوفوا هنا كنوريكم ان فيه 4 ديال هاد لي تيغواغ، جوج اللي كيبانوا من هنا وجوج من الكوتي الاخر. كيف قلت لكم هذا دايره فيه الافريشه، الاخر دايره فيه الفوط. سبق لي وقلت لكم ان في الصيف كانوا كيتي ديال بوسكوره كانوا دايرين تخفيض في الفوط. خديت بزاف الانواع ديال الفوط وخبعتهم تما. فوالا، دونك غادي ندوزو للموبل الثاني. الموبل الثاني سميتو مالم، كيف قلت لكم خديتو سوا من ايكايا. بالنسبه للاثمنه في ايكايا كتبدل على حسب لي بيريود. دونك هذا الثمن ديالو تقريبا كيبدا من 1700 حتى ل 2000 درهم. انا خديته مؤخرا بشي ب 1799 درهم. لي تيغواغ ديالو كبار وعراض وتيهزوا بزاف ديال الحوايج. الا بغيتو، انا في هذا الفيديو صراحه ما طاحتليش في بالي انني نحل ونوريكم، سورتو في واحد المنظمات ويعني يقدر يفيدكم، مي فريمون ما طاحتليش في بالي. الا كنتو انتريسي خلوها لي في التعاليق، المره الجايه غنحل لكم لي تيغواغ ونوريكم كل حاجه اش منظمه فيها. عموما هما دايره فيهم الحوايج ديالي. ثالث مبل هو هذا اللي كيتسمى فليستا. فليستا. هذا تقريبا الشكل ديالو بحال الكالاكس. المهم انا كنقرا لكم داكشي كما يكتب في السميات ديالهم، ولكن هذا لي ديمونسيون ديالو صغار، يعني تيصلحوا للاماكن اللي هي ولا لي شومبر اللي هما صغار. كيف كيبان لكم هاز بزاف لتحت. دايره فيه لي صاك ديالي، دايره فيه المكياج اللي كنستعمل بشكل يومي، لان المكياج الاخر جو بريفير انني نكون دايره في اون تروس. بالنسبه لهادو اللي ديال لافانغي ولا ديال الدوم حتى هما من ايكايا. وحتى هادو شميعات صغار ما كنظنش انني بارطاجيتهم معكم. المهم باكيه فيها 24 ب 19 درهم تقريبا، يعني ثمن جد مناسب. وهاد لوغلوج راه سبق لي وبارطاجيتها معكم في المشتريات ديالي الاخيره. المهم الناس اللي ما شافوش المشتريات غنخلي لكم في هاد الاي. هذه ب 365 ولا 25 درهم. عموما ما ناويش نحطها تما، غير هي ملي حيدتها من لومبالاج ديالها خفت نخليها في الصالون نطيحها ونهرسها. راكم عارفين انا مالا ضغط. اللهم قلت غادي نخليها تما لان هاد لاشوم ما كيدخلوش لها الدراري الصغار. صافي غتبقى هنايا بين ما جبنا لا بيرسوز وداكشي وقادينها ولا درنا ليها بلاصه. بالنسبه لهاد الديكور اللي كنوريكم، هذا كنت خديته من واحد الباج في انستغرام، كيجيب مع حتى واحد البوكيت فلور ولكن زولته منه. بالنسبه لهذا كنعمل فيه لي زاكسيسوار ديالي ديال الذهب اونتر بارونتيز، يعني داك الذهب الرقيق، الخويتمات اللي عندي رقاق، السنتله د اليد، السنتله د العنق. المهم داكشي اللي رقيق. ما بالنسبه للذهب الكبير انا ما تنستعملوش، كندير غير هذا. يعني هذا كيجمع ليا لي زاكسيسوار كاملين. الموبل دابا حنا شحال واحد الموبل الرابع. الموبل الرابع حتى هو سميتو مالم. طابل دو شوفي مالم، فيها دو تيغواغ. لي تيغواغ حتى هما عراض. حنا عارفين ان في هاد لي تيغواغ ولا لي طابل دو شوفي كيكون بزاف الشارجورات، بزاف ديال التخربيق. دونك سورتو قلت انا هاد لي تيغواغ يجمعوا ليا كلشي، وغتبقى كتبان نقيه من الفوق، ما فيها حتى حاجه محطوطه، كلشي هو هذاك. سورتو كو عندي الماطله عاليه، نظرا لان عندي مشكل كبير في ظهري، خديت هاد الماطله ميديكال عاليه. دونك فوالا هذه جات معها مزيانه، باقي ما خديت ليها حتى شي حاجه باش نحطها فوق منها. عموما كنحط فوق منها غير واحد
كادر فوتو دايره فيه لي فوتو ديال الاطفال ديالي. صافي هادشي اللي كاين، ما كنحط فوق منها حتى شي حاجه بغيتها تبقى خاويه. من بعد بغيت ناخذ اباجور ونحطها فيها. مي عموما هكا جات مزيانه. كنبغي الحاجه تكون انا ما محطوط فيها حتى شي حاجه تبقى خاويه. كل ما الحاجه كانت خاويه كل ما كتجيني زوينه. دابا غندوزو مع بعضياتنا نوريكم الافريشه. بالنسبه للهوز دو كويت خديتها حتى هي من ايكيا. هاد الطابي اللي هكا كتبان رطيطبه من اسواق السلام. وبالنسبه لهاد البلاد كانت شراتها لي حنان اختي ب 150 درهم. دونك فوالا. هنا بالنسبه لهاد الهوس ديال الخديات هادو اللي كيبانوا لكم دغيغ، كل مره كنشريهم بالالوان على حسب لي هوس دو كويت اللي عندي. كناخذهم من المرجان. دائما كنقول الثمن ديالهم ما بين 10 و 12 درهم على حسب لي بيريود. عندي بجميع الالوان ولا كاليتي. ما نعاود لكمش غزاله. بالنسبه لهاد الخديات بجوج اللي كيبانوا بحال ديال القطيفه خديتهم من لاكاسه ب 99 درهم. اما اللي الوسط راه كنتو غتكونوا شفتوها في الفيديو السابقه اللي قلت لكم خديت منهم 4. خديت لي كانابي ديالي اللي كري، وخديت هنا جاني مع فيها دي فلور هكا بالالوان. جاتني غادي تخرج داك اللون الهادئ سامبل ديال الهوز دو كويت اللي كتعجبني بزاف. بالنسبه لهاد الهوز كنت خديتها كنظن 199 درهم. العام الفايت فوقيتها التخفيض. وكنرجعها وكنصبنها وكنرجع. طلعت غزاله حسن من بزاف. خديتهم سورتو من ايكيا وما صدقوليش بزاف. سورتو الزرقاء اللي دائما كنقول لكم عليها تحبات فريمون بزاف. واللون ديالها جاني يغمق مغمق. فوالا كنعاود نوريكم هاد الخديتين. المعجبتني الخديه ديالي بقيت كنوري لكم فيها لي فلوغ وفيها الالوان فيها بزاف الالوان. واخا فيها بزاف الالوان يعني وانا ما كنزعمش بزاف على الالوان مي فريمون زوينين. لي كولور واخا كيكونوا لي كولور بزاف غير لا كولور تكون زوينه راه كتواتى مع اي كولور وحده اخرى. فوالا كنظن تكونوا فهمتوني شنو بغيت نقول. بالنسبه لهذه كيف قلت لكم انا عمرتها جوج خديات باش تجيني فيها لا فونط. سينو بالنسبه لهذا الفوتو فور هو من ايكيا وفيه دوك الشميعات اللي قلت لكم خديت 24 وحده ب 19 درهم. دايره فيها هكا شميعه صغيره وحاطه هنا. هاد المساحه جاتني هنا قلت ما يمكنش تهز طابل دو شوفي واحده اخرى. مي دابا جاتني واحد الفكره ان كاين طابل دو شوفي تماما فوتوكوبي ديال لوطخ ولكن صغيره غادي نشريها وغادي نحطها تما. بالنسبه لي طابي دائما كنبارطاجيهم معكم. هاد لي طابي كنت خديتهم في اسواق السلام صافي تقريبا شي عامين وشي حاجه. عندي منهم دو وحده في هاد لو كوتي وحده في لو كوتي الاخر. كنظن ثمنهم غيكون حتى هو شي 169 129 درهم. فوالا عندي دو خديتهم بنفس الثمن وكاين وحده اكبر من الاخرى ما عرفتش علاش. بالنسبه لهنايا لان بقات لي غير واحد المساحه صغيره حاطه فيها هادي ولكن من بعد غادي نوريكم. راه حتى بديت كنصور عاد قلت لا الاخرى هي اللي كنحط غادي نعاود نوريها لكم. بالنسبه لهذا كنديروا فيها الحوايج مثلا دي بيجامو شي حاجه باش ما نخليش لي بيجامو محطوطين فوق لو لي. كنديرها هنا اللي غادي نعاود نلبسها مثلا في الليل. فوالا هذيك خديتها من بيم. سينون بوغ هاد لا ديكوراسيون اللي وريتكم هذه خديتها من اون باج في انستغرام. تمن صراحه ما كنعقلش على الاثمنه ما كنعقلش نهائيا. بالنسبه لاباج راه غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. فوالا هذه الطابي ما نسيتهاش قلت لا ضروري خصني نعاود نصورها. هاد الطابي لان لي زوطخ طابي فيهم الغوز وهي فيها الغوز جاو متواتين وجات زوينه. كنت خديتها ب 39 درهم. بالنسبه للغيدو حتى هو من ايكيا اللي كيعجبني فيه انه في اللون الابيض كيتواتى مع كلشي. هذه دو 1 و دو كيخلي الضو كيدخل بزاف. سورتو عندي هاد لي بورت فونيتر يعني شراجم كبار هابطين حتى لتحت بحال نقولوا بالكون صغيور كيخلوا الاضاءه كتكون كبيره وغزاله في هاد لي شامبر. هذه هي لافونتاج. بالنسبه للسسبونسيون راه كنت سبقت وبارطاجيتها معكم غنخلي لكم هنا في الاي باش تشوفوا لي سسبونسيون اللي عندي في الدار كامله. هذه كتحل وكتسد والاضاءه ديالها مزيانه. انا حاولت نصورها لكم نشعل الضوء ونصورها لكم. وهنا عندي هاد دو سبوت دايرهم حدا البلاكار. بالنسبه لهداك لو كوتي عندي فيه بلاكار فيه 3 ديال البيبان كبير بزاف وكيهز بزاف. فوالا هنا غادي نعاود نوريكم نظره شامله. فوالا الى هنا كتسالى الفيديو ديال اليوم. جيسبر من كل قلبي انها تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا تكونوا شفتوا شي حاجه جديده. دونك مرحبا بالاقتراحات ديالكم ومرحبا حتى بالانتقادات ديالكم. خلوا لي في التعليق الراي ديالكم. كاتباكم ايمان ماما امبيسيوس. خليتكم في راحه الله. نتلاقاو في فيديو اكيد احسن من هذه. تشاو.